عند بن جدعان خالد مرحبا باسم الطنايا، من حضر في حفل شمر يا هلا يا مرحبا به، من حضر في حفل شمر يا هلا يا مرحبا به. يا ابن ريفه لقضيه سجلوها في القضايا، صدروها يا ابن صدروها من المحاكم يا ابن ريفه للنيابة، اجتمعنا والبرود تلوح في عرض السحابة، اجتمعنا والبرود تلوح في عرض السحابة، والبقال العزوة اللي جرد حياض المنايا، المعاني كانها سم العقارب والحيايا، كان كان من تغيب أنا ميت عشت كالذيابة، والمعاني كانها سم الحيايا والعقارب، انت هم طوع وشاعر تمتلك عدة مزايا، والرضا مفتوح بابه والقشر مصكوك بابه، والرضا مفتوح بابه والقشر مصكوك بابه، انت مطوع وشاعر تمتلك عدة مزايا، ظل عجل لا يمكن توديه في سبت العلايا، المعالم ما تشابه ولا سامي ما تشابه، والمعالم ما تشابه ولا سامي ما تشابه، يا لا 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 يا لا لا توديه في سبت العلايا، وانت وجهك وجه طيب والله اعلم بالنوايا، خلاها سمن وسمين وخلاها جابه بجابه، يا لا لا سمن وسمين وخلاها جابه، وانت وجهك وجه طيب والله اعلم بالنوايا، نعرف وجه الشيوخ اللي يقودون السرايا، ما مشينا في الطريق اللي مثل قوس الربابة، ما مشينا في الطريق اللي مثل قوس الربابة، اعرف وجه الشيوخ اللي يقدر اللي، ما مشينا في الطريق اللي مثل قوس الربابة، وجه طيب وطناخه تجري بدم الخلايا، مرجله مع شعر مع فرض التحدي والمجابة، أحسن وجه طيب وطناخه تجري بوجه الخلايا، الله أعلم بأن خفايا، وانت شاعر معتبر لكن صادتك الرقابة، وانت شاعر معتبر لكن صادتك الرقابة، في صباح العيد ما ندري كم عدد الضحايا، والصغير لون حرمه قال يا بابا يا بابا، واصل
ما يرد القوم غيره للشجاعة والحماية، وانت ما بك باس والقرقاح شرني